سعيد مساك يا مدام. أكيد عم تسألي حالك وينو جوزي هلأ؟ لا، عم بسأل حالي ليش ما قلتكن أنت عم تتصل فيي بهيدا الوقت. أكيد بدك تخبرني شي أنا ما بعرفه. شوفي لقلك، أكيد محريس أشطر مني باختراع القصص، أنا ماني قده، بس أنا متأكد مثل ما عم أحكي معك إنه هلأ رح يجي لعندك ويعتذر منك ويحط راسه على كتافك ويبكي مثل ولد صغير، بس تأكدي إنه ما حيقلك الحقيقة. لكن قلي الحقيقة أنت، بركي أقدر أخذ احتياطاتي. مدام تماسكي منيح وطولي بالك، لأنه الشيء اللي حيجي بالأيامات الجاية ما حيكون سهل عليكي بنوب. رح تخبرني وين نروح ولا بسكر الخط بوجهك وبطلع بنام؟ والله حسب أنت شو حابة تسمعي. ما فهمت. يعني أنا أحسن لك يكونوا بقضية وسخة عم يحلها ويقبض حقها، ولا قاعد بحضن شي مرة تانية؟ شو عم تحكي؟ مدام خذيها مني، الليل للنسوان. حبيبي وينك؟ شغل بالي عليك. مدام خذيها مني، الليل للنسوان. Thank you.